السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا بكم في حلقة جديدة من برنامج مدخل إلى مقارنة الأديان. النهاردة إن شاء الله هنتكلم في موضوع مهم جدا جدا جدا، وهو السامريين. من هم السامريين وطبيعتهم؟ وهنتكلم كذلك عن التوراة السامرية. التوراة السامرية طبعا مهمة جدا في دراسة العهد القديم، لأن احنا اتكلمنا عن الشواهد النصية المختلفة على العهد القديم، وقلت إن الشواهد دي هي النص المسوري، الترجمة السبعينية، مخطوطات قمران، التوراة السامرية، البيشيطة السريانية، الفولجاتا اللاتينية وغيرهم. اتكلمت في فيديو خاص عن النص المسوري، واتكلمت في فيديو تاني عن الترجمة السبعينية، والنهاردة إن شاء الله هنتكلم عن السامريين، وهنتكلم كذلك عن التوراة الخاصة بهم. بعد وفاة سليمان عليه السلام انقسمت مملكته العظيمة إلى قسمين: مملكة شمالية ومملكة جنوبية. المملكة الشمالية تسمى مملكة إسرائيل، وعاصمتها السامرة ويسكنها الأسباط العشرة. المملكة الجنوبية هي مملكة يهوذا، وعاصمتها أورشليم ويسكنها سبط يهوذا وبنيامين. في سنة 722 الملك سرجون الأشوري غزا المملكة الشمالية اللي هي مملكة إسرائيل وهي عاصمتها السامرة. غزا المملكة دي في سنة 722 وسبى أغلب الشعب الموجود فيها، يعني أخذ الشعب من المملكة ووداهم عنده الدولة بتاعته، وجاب ناس من الدولة بتاعته حطهم في المملكة الشمالية، فحصل اختلاط. المملكة الشمالية اللي قلت عاصمتها ايه؟ السامرة. بسبب كلمة السامرة دي الناس اللي موجودين في المملكة الشمالية اللي تركوا من السبي سموا باسم السامريين. اليهود التقليديين بيتبرأوا من السامريين، وبيعتبروا ان هم مزيج من الوثنية ومن اليهودية. يعني مجموعة اليهود اللي ظلوا في السامرة تزاوجوا مع الأشوريين الوثنيين وأنتجوا السامريين. ده كلام اليهود التقليديين. السامريين بيرفضوا الادعاءات دي، وبيقولوا ان هم من نسل سبط إفرايم ومنسى ابن يوسف عليه السلام، عشان كده بيسموا نفسهم أبناء يوسف. فباختصار للجزء اللي فات، اليهود التقليديين بيقولوا عن السامريين إن هم مزيج من اليهود اللي ظلوا في السامرة بعد السبي وامتزجوا بالوثنيين الأشوريين. السامريين بيقولوا لا، احنا أبناء سبط إفرايم ومنسى ابن يوسف عليه السلام، وبيسموا نفسهم أبناء يوسف. بيؤمنوا بإله واحد وبنبي الله موسى عليه السلام، وبيقدسوا جبل اسمه جبل جرزيم. لكن اليهود التقليديين بيقدسوا جبل عيبال. بيختلفوا مع اليهود التقليديين في أشياء كثيرة جدا. أهم الأشياء دي إن هم بيؤمنوا بالتوراة فقط، بالأسفار الخمسة الأولى، وفي بعضهم بيؤمن بسفر يشوع، السفر السادس اللي هو بعد الأسفار الخمسة. يعني اليهود التقليديين بيؤمنوا بالعهد القديم كله من بدايته لنهايته، من بداية سفر التكوين إلى سفر ملاخي. لكن اليهود أو السامريين، لأن هم حتى اليهود التقليديين ما بيقولوش عليهم يهود، ما بيسموش السامريين يهود، بيسموهم سامريين أو كتيم، أو حتى ممكن يقولوا عنهم وثنيين. اليهود التقليديين بيؤمنوا ب 22 سفر بتقسيم مختلف، يعني بداية من سفر التكوين إلى سفر ملاخي. السامريين بيؤمنوا ب5 أسفار فقط، اللي هم التكوين والخروج واللويين والعدد والتثنية، وبعضهم بيؤمن بسفر اسمه سفر يشوع. ما زال اليهود السامريين إلى اليوم بينتظروا المسيح، وبيقولوا إن هو سيأتي من نسل يوسف عليه السلام. اليهود السامريين لهم قائد ديني ويسمى الكاهن الأكبر. السامريين لهم ملابس خاصة بيهم، يعني بيلبسوا حاجة اسمها طربوش الأحمر المعروف، وفي الصلاة بيضعوا الشال اللي هو الشال الأبيض، أو بيسمى في العبرية الطليت. يبلغ عدد السامريين تقريبا 700 شخص، بيعيشوا في مكانين مختلفين. جزء منهم بيعيش في نابلس بالقرب من الجبل المقدس اللي هو جبل جرزيم، وبيتكلموا اللغة العربية. الجزء الثاني بيعيشوا في حلون بالقرب من تل أبيب المحتلة، وبيتكلموا اللغة العبرية. القامونا وين قول صادق ويا شرقو بارك إلو وين ولولم بارك شامل. ده تعريف مختصر جدا بالسامريين. خلونا بقى نتكلم عن التوراة السامرية اللي هم بيقدسوها، ونشوف ايه الفرق بينها وبين التوراة الماسورية اللي هي بيؤمن بها باقي اليهود. زي ما انا قلت في البداية ان هم بيؤمنوا ب5 أسفار فقط، اللي هم التوراة السامرية: التكوين والخروج واللاويين والعدد والتثنية،
وبعضهم بيؤمن بسفر اسمه سفر يشوع معروف طبعا. التوراة السامرية تختلف عن النص المسوري. ال5 أصفار اللي هنا واللي هنا بيختلفوا عن بعض في أكثر من 6000 اختلاف. طبعا كتير منها اختلافات مش مهمة، لكن في بعضها اختلافات مهمة جدا. على سبيل المثال من الاختلافات المهمة الاختلاف المتعلق بالجبل المقدس. لما نروح في التوراة العبرية اليهودية بتاعت المسوريين أو اليهود التقليديين اللي بيقدسها اليوم حتى النصارى، هنجد ان فيها الجبل المقدس اسمه جبل عيبال. لكن لما نروح للتوراة الخاصة بالسامريين هنجد ان الجبل المقدس هو جبل جرزيم. حتى نجد ان من الوصايا ال10 عندهم ان هم يقدسوا جبل جرزيم. التوراة السامرية تختلف مع النص العبري المسوري في اكثر من 6000 اختلاف. من ال 6000 دول 900 اختلاف تتفق السامرية مع السبعينية، الاثنين متفقين مع بعض ضد النص المسوري. طبعا التوراة السامرية لغتها هي اللغة العبرية، لكن هي مكتوبة بخط عبري مشتق من الخط العبري القديم. لو تفتكروا في الحلقة اللي فاتت اللي اتكلمت فيها عن الترجمة السبعينية قلت ان اغلب اقتباسات العهد الجديد مأخوذة من الترجمة السبعينية مش من النص العبري. بالنسبة للتوراة السامرية سنجد ان العهد الجديد احيانا يتفق معاها مع التوراة السامرية ضد السبعينية. يعني نجد في سفر أعمال الرسل الإصحاح 7 الفقرة 4 والفقرة 32 نجد إن الكلام مقتبس من التوراة السامرية، مش مقتبس من السبعينية ولا مقتبس من النص المسوري. بالنسبة لمخطوطات التوراة السامرية نجد إن المخطوطات اللي قبل القرن ال13 مخطوطات قليلة جدا، شبه نادرة. يعني من أهم المخطوطات اللي وصلتنا في هيئة كتاب، يعني في شكل كتاب، ما هياش لفافة أو بردي أو أي حاجة، في شكل كتاب. يعني مخطوطة موجودة في مكتبة جامعة كامبريدج ومكتوب عليها إن هي بيعت في القرن 12 الميلادي. يعني اتباعت في القرن 12 الميلادي، وبالتأكيد إن هي طبعا مكتوبة قبل ده، يعني ممكن من القرن ال11 أو القرن العاشر. عند السامريين مخطوطة بيسموها المخطوطة المقدسة، بيؤمنوا إن كتبها شخص اسمه أبيشا، عشان كده سميت باسم أبيشا. وبيقولوا إن أبيشا ده زي ما في التوراة إن هو حفيد لهارون عليه السلام. هنجد ان في النص بيقول أبيشوع ان هو حفيد لهارون، وبيعتقدوا ان أبيشوع ده او أبيشا هو اللي كتب المخطوطة دي، عشان كده سميت باسمه مخطوطة أبيشا. لكن في حالة فحص مخطوطة أبيشا نجد ان هي مجمعة من مخطوطات مختلفة، قصاصات مختلفة، يعني مش مخطوطة واحدة كتبها شخص واحد، لا هي تجميع لرقع او قصاصات مختلفة. أقدمها في سفر العدد والتثنية ويعود للقرن ال11 الميلادي. لما اكتشفت مخطوطات قمران بين سنة 1947 إلى 1956 زي ما اتكلمنا عنها في فيديو خاص بمخطوطات قمران، اكتشف العلماء ان بعض مخطوطات قمران يتفق مع التوراة السامرية ضد النص المسوري، وده يجعل التوراة السامرية شديدة الأهمية لكذا سبب. السبب ان هي مخطوطات قمران تشهد لبعض نصوصها. يعني لما نلاقي نص مختلف احيانا نلاقي نص موجود في التوراة السامرية بصيغة تختلف عن الصيغة الموجودة في التوراة العبرية بتاعت اليهود التقليديين، ونجد ان مخطوطات قمران تشهد للصيغة بتاعت السامريين. فده يشهد ان مخطوطات السامريين او التوراة السامرية مهمة جدا في كشاهد نص العهد القديم. كذلك زي ما قلت ان العهد الجديد احيانا اقتبس منها، فده يدل ان هي شديدة الأهمية. يعني التوراة السامرية شاهد نص مهم جدا جدا في دراسة العهد القديم. على سبيل المثال من المخطوطات اللي اكتشفت في قمران وتشهد للتوراة السامرية هي المخطوطة رقم 22 من الكهف الرابع، أو المخطوطة الأولى لسفر خروج من الكهف الرابع، وهي تضم سفر خروج الإصحاح 32 من الفقرة 10 إلى الفقرة 32. العلماء بيقولوا إن المخطوطة دي تشهد للتوراة السامرية. كده احنا اتكلمنا عن النص المسوري والترجمة السبعينية ومخطوطات قمران، واتكلمنا النهاردة كمان عن التوراة السامرية، وإن شاء الله في الفيديوهات التانية هنتكلم عن باقي الشواهد النصية. أتمنى أن يكون الفيديو مفيد. أنا حاولت أختصر قدر الإمكان وحاولت أن أنا أبسط الكلام قدر الإمكان. أتمنى أن هو يكون مفيد إن شاء الله. وما تنسوش لو عجبكم الفيديو تعملوا لايك وشير وسبسكرايب للقناة، ولو حابين تدعمونا ممكن من خلال باتريون والرابط في وصف الفيديو. وما تنسوناش من صالح دعائكم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.